السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله غنشوفوا وصفة باذن الله، وصفة طبيعية سحرية كتقضي لنا على واحد الاعراض اللي كنحسوا بها، خصوصا في هذه الفترة. هذه الناس بزاف كتحس بنفس الاعراض اللي هي السعال، وكنحسوا بارتفاع درجة الحرارة، الم في الرأس، واحد كنحسوا بحال الم في الصدر. فهاد الوصفة هذه كتقوي لنا جهاز ديال المناعة، وكتقضي لنا تماما على هاد الاعراض. فقبل ما نبداو، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله. فالمكون الاول اللي عندنا اللي هو الكركم. الكركم اللي كيحتوي على مضادات ديال الاكسده، وكيتعتبر مضاد قوي ديال الالتهابات، فهو اونتي بيوتيك يعني طبيعي، سواء تيقضي لنا على التهاب الحلق او التهاب اللوزتين، وكيزيل لنا حتى السموم من الجسم، يعني كيحيد لنا السموم من الجسم. وعندنا ايضا البصل، فهذه منافع قليله ذكرتها لكم، فعنده منافع كثيره جدا. عندنا البصل اللي كيحتوي على نسبه عاليه من فيتامين بي وفيتامين سي اللي كتقوي لنا جهاز ديال المناعه. فهاد المكونين زعما اش غنقول لكم، والله العظيم الا ما سحريين، هاد المكونين رائعين جدا، وجربوا وغتحسوا بالفرق. يعني غناخذوا ان شاء الله واحد الكاس، غنوضعوا فيه واحد الملعقه صغيره غير ممتلئه ديال الكركم اولا الخرقوم البلدي. ومن الاحسن الكركم يكون هكذا، تكونوا طاحنينه على يديكم اولا تشريوه وتطحنوه عند الناس اللي مختصه هكذا في الطحن، باش تعرفوا راسكم اش كتشربوا. غنديروه في واحد الكاس، ما يكونش صغير، يعني كاس ديال العنبه اولا كبر منه، ونوضعوا عليه الماء اللي سبق لي وغليته، يعني واصل درجه الغليان. غادي نغطيه عليه هكذا كله بالماء، تنعمر الكاس، وغنغطيه. ضروري اننا نغطيو الكاس ديالنا، ونخليوه داك الكاس، نخليو داك المشروب حتى يطلق ويدفى لينا داك المشروب، يعني نخليو واحد 10 ديال الدقائق. من بعد ان شاء الله غندوز غنحك هاد البصله هذه، باش غادي نستعمل غير الماء ديالها فقط، وغادي نعاود نتلاقى بكم ان شاء الله. فحكيت البصيله ديالي، حكيت واحد الطريف، يعني نبغي محتاجه غير بواحد الملعقه كبيره ممتلئه ديال البصل، ديال عصير البصل، اللي غنوضعها في هذا الكاس هذا اللي فارغ، وغنوضع عليه داك الخرقوم البلدي. من بعد ما طلق ليا، فغناخذ غير داك الماء الفوقاني ونحيد داك التخت التحتاني. فانا غنحليه هكذا بالعسل، العسل يكون طبيعي، وغنحرك مزيان. فهاد المشروب هنا كيكون عندنا مشروب ديالنا واجد. فاش غنقول لكم شربوه تقريبا من وراء الفطور بواحد الساعه، ومن وراء الغداء بساعه، ومن وراء العشاء قبل ما تنعسوا. خذوا هذا المشروب هذا، فهو رائع جدا، وغيحيد لكم هذوك الاعراض كلها اللي ذكرت، وغيقوي لكم جهاز المناعه. وبالاستمرار على هذا المشروب هذا فغتحسوا بواحد الفرق كبير جدا. وجربوا غتحسوا ان شاء الله بالفرق، اكيد غتحسوا بالفرق. وكنتمنى لكم دوام الصحة والعافية، والله يشافي كل مريض يا ربي، والله يرفع لنا هذا الوباء. ولا عجبكم الفيديو فخليوا لي لايك، وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.